دكتور طارق، يعني على هذا العرض الوافي. وهو الحقيقة السؤال دلوقتي من سيتبنى ذلك؟ يعني موضوع هذا الإصلاح يعني محتاج أب، وإن كان احنا في مرحلة في إرادة سياسية للإصلاح قد تكون الفرصة مواتية، لكن هذا التشابك العنكبوتي يعني ما أعتقدش النهاردة هيكون من السهل، خاصة من مراكز المصالح واللي موجودة اللي هي بتحارب كل إصلاح يعني. ولكن دكتور هاني محمود، نبدأ بتعقيب حضرتك. بسم الله الرحمن الرحيم. اولا الدكتور طارق الحقيقه ما سابلناش حاجه نقولها، هو يعني حط كل التحديات وكل الاجراءات المطلوبه. على الورق شكلها سهل، على الحقيقه مستحيله. هقول لحضرتك، لما درست زمان التشينج مانجمنت او اداره التغيير، كان دايما الجماعه المحاضرين في امريكا يقولوا لنا قبل ما تعمل اي تغيير بتسأل سؤال اولاني قبل ما تبدأ تلمس اي مؤسسة او دولة او اي هيئة. السؤال ده بيقول ان في طريقتين للتغيير. الطريقة الاولانية بيسموها الكونتينوس امبروفمنت، او ان انت تمسك هذا الكيان او هذا الشكل وتبدأ تصلح الحتة دي ثم الحتة دي ثم الحتة دي ثم دي. مع الوقت انت هيبقى عندك مؤسسة ناجحة او كيان ناجح. دي اول اسلوب في إدارة التغيير. الأسلوب الثاني في إدارة التغيير لما تسأل نفسك هل هذا الكيان أو هذه المؤسسة يصلح معاها الكونتينوس امبروفمنت؟ إذا كانت الإجابة لأ، يبقى الحل الثاني اللي هم بيسموه الإيفوليوشن، اللي هو انسف حمامك القديم. خلاص؟ وكانوا يقولوا لنا إن لو أنت جاوبت السؤال ده غلط، كل اللي هتعمله بعد كده ملوش لازمة. وكانوا بيضربوا لنا مثل، لو انت مهندس عمارة وجابوا لك فيلا هلكانة ومتهالكة وحالتها سيئة للغاية، هو ده اول حاجة بتسأل لنفسك، هل دي قابلة للترميم؟ فاقعد ارمم فيها واقوي الاساسات وابيض الشكل واعمل معرفش ايه، فهقدر اوصل لفيلا جميلة وتعيش مدة كبيرة، ولا هدها وابنيها من الاول؟ لو هو كان لازم تهدها وتبنيها من الأول وبدأت تصلح فيها، انت بتضيع وقتك وبتضيع فلوسك على الفاضي. خلاص؟ ده اللي اتعلمناه نظريا في إدارة التغيير. طب تعال نطبق ده على الحكومة. وأنا لا أعفي نفسي من المسؤولية، لأن أنا قعدت سنة وزير تنمية إدارية وشفت الموضوع على الطبيعة. أنا متخصص في سياسات التغيير في المؤسسات، وانا بشتغل في شركه اتصالات. قبل كده اشتريت شركات في غانا وفي تركيا وقلبناها من شركه فاشله حكوميه. احنا اشترينا غانا تيليكوم، كانت شركه حكوميه. اشترينا شركه في تركيا اسمها تيلسم وقلبناها لفودافون، من شركات خاسره لشركات ناجحه وبتحقق ربح. في غانا لما اشترينا غانا تيليكوم كان فيها 4700 موظف، وانا سايب فودافون كان فيها 1200 موظف. كانت بتخسر خساره فادحه، بقت بتكسب. ده ما جاش من فراغ، لكن جه من ان احنا طبقنا اداره التغيير الصح. طيب نيجي للجهاز الاداري للدوله. هل الجهاز الاداري للدوله نستطيع ان نصلحه باننا نقعد نصلح الحته دي وبعدين الحته دي وبعدين الحته دي؟ ربنا يدينا ويديكوا طولة العمر، مش هيحصل. مش هيحصل. لكن هل هنحد الجهاز الاداري ده؟ لا. ولكن كان لازم ولازم دلوقتي، واتمنى ان نكون زي ما بيقول يعني طارق توفيق، يعني ان في رغبه في التغيير، ودي واضحه جدا. اول مره في تاريخ مصر السيد الرئيس لما كنا بنناقش قانون الخدمه المدنيه واترفض اول مره في مجلس النواب لو فاكرين، وده اكبر دليل على مقاومه التغيير، رغم ان هذا القانون من وجهه نظري غير كافي للتطوير، بس خطوه لقدام واترفض. هو القانون الوحيد اللي اترفض في مجلس النواب من القوانين التي صدرت قبل تشكيل مجلس النواب. نعم فندم؟ لا، ده القانون الوحيد اللي اترفض. يمكن حاجه تانية، طيب ماشي ما يجراش حاجه، عشان خاطر الدكتور صفت 3 قوانين. ده بيوري لك قد ايه مقاومه التغيير في الجهاز الاداري الدوله وصلت لهذا الحد. خلاص؟ طيب
هل طب احنا نعمل ايه؟ المحاور اللي قالها الدكتور طارق كلها انا موافق عليها تماما. احنا بنلخصهم في 4 محاور: التشريعات والقوانين، الهيكل التنظيمي ونظم العمل، التنمية البشرية في الحكومة يعني، ثم محاربة الفساد. دول ال4 محاور اللي بنحطهم عشان نقدر نعمل اصلاح، والدكتور طارق اتكلم فيهم في التفصيل فانا مش محتاج اتكلم فيهم تاني. لكن انا بتكلم على ان الخطوات الاولى لازم تكون خطوات قويه. زي ايه؟ لما جينا نعمل قانون الخدمه المدنيه، وانا الحقيقه كنت احد المشاركين في صياغته، كان لازم يتحط حاجات اقوى من كده، بالذات في المعاش المبكر. انا عندي عدد ضخم جدا من الموظفين وانا مش محتاجهم. دكتور طارق حط 1 ل15، يعني كل موظف حكومه بياخد. انا لما كنت وزير التنميه الاداريه وانا في برنامج على الهوا قلت لو القرار بايدي انا الغي الجهاز الاداري. طبعا كنت يعني ببالغ، يعني الغي الجهاز الاداري للدوله، وكل اسره او اسرتين مكونين من، كان اياميها 12 بقى، كان اياميها 1 ل 13، كل اسره او اسرتين مكونين من 13 فرد اديهم موظف حكومه يقعد معاهم يعمل لهم كل حاجتهم. والغي الجهاز الاداري ده خالص. ما هو في حاجه اسمها 1 ل 15 ولا 1 ل 13؟ العالم كله بيشتغل من 1 ل 100 و1 ل 150 خلاص. وده المعيار الوحيد لكفاءه الجهاز الاداري. البرودكتيفيتي بتاعته بتتقاس كده، انت عندك كام موظف بيخدم كام مواطن. طيب طب كان نعمل ايه؟ انا في رايي ان احنا لن نستطيع اصلاح الجهاز الاداري للدوله الا بعد ما نعمل الخطوات اللازمه لتقليل العدد واختيار العناصر فعلا الفعاله. ده هيبقى مكلف شويه لان احنا عندنا اسر، ودايما الاعتراض بيتقال كلمه، يعني في جمله كده الحقيقه كانت بتوقف اي حاجه في البلد، وهي اصل ده هيمس السلم الاجتماعي. اول ما يقول لك ده هيمس السلم الاجتماعي خلاص، يعني ما تكملش كلامك. كلمه هيمس السلم الاجتماعي يبقى خلاص، يبقى انت كده ايه، ده حرام. هما كلمتين في دايما الناس اللي هي ضد التغيير بتستعملهم عشان ما تكملش. ده هيمس السلم الاجتماعي، الكلمه الثانيه ايه؟ هيمس ايه؟ الامن القومي. انا ما قلتش، حضراتكم اللي قلتوا. خلاص هما الكلمتين دول. لا، هيمس الامن القومي. يقول لك لا يمكن. ليه يا فندم؟ اصله هيمس الامن القومي. هيمسه فين بالظبط مش عارف، بس هو هيمسه خلاص. او هيمس السلم الاجتماعي. انا طلعت من الحكومه متعقد من الجملتين دول. عايز توقف اي حاجه في هذه البلد، يا تقول انها هتمس الامن القومي، يا تقول انها هتمس السلم الاجتماعي. واحده من دول هتوقف لك اي حاجه انت عايزها. طيب الدكتور طارق اتكلم على الوزارات. الحقيقه احنا كنا عملنا دراسه برضو، طارق بيه يعني الحقيقه مساها، بس انا حضرتك اتكلمت عن التعاون الدولي للمصريين في الخارج والخارجيه. احنا كنا بنضيف عليهم برضو التعاون الدولي، الزراعه والري، الكهرباء والبترول، الثقافه والاثار، السياحه والطيران المدني، التعليم والتعليم العالي، الدفاع والانتاج الحربي، الصناعه وقطاع الاعمال. هذه حضرتك لا تتخيل وانت قاعد في مجلس الوزراء بقى الخناقات والوقت اللي بيدوع بين الوزارات دول. احنا في جميع يعني مجالس الوزراء اللي انا حضرتها لازم وزير الكهرباء ووزير البترول بيتخانقوا، وزير الطيران المدني ووزير السياحه بيتخانقوا. ده مش عارف عايز يفتح المطارات لايه عشان السياحه، والتاني يقولوا لا ده هيقلل الارباح بتاعت مصر الطيران، وطول النهار خناقات. الثقافه والاثار بيتخانقوا، دي تبع الثقافه ولا تبع الاثار. كميه الانرجي اللي رايحه حتى في اجتماعات مجلس الوزراء بسبب ان احنا عندنا حاجه و30 وزاره ومتداخلين مع بعض ومتعارضين مع بعض غير طبيعي. 20 ل 22 وزاره ده كافي جدا. طيب نرجع بس لحته ان احنا ناخد قرارات حاسمه. ان ال7 مليون ولا ال6 مليون اللي احنا ما حدش لحد النهارده عارف عددهم بالظبط كام، هذا الرقم المبالغ فيه هل هو فعلا في احتياج له؟ انا بقول لك بقى عن تجربه. انا كنت وزير اتصالات وزير تنميه اداريه. وزاره الاتصالات كان عندي في ديوان الوزاره 2800 موظف وانا وزير اتصالات. ده ملوش علاقه بقى بالمصريه للاتصالات وجهاز تنظيم الاتصالات لا انا بتكلم على، مش كده يا دكتور ولا ايه؟ مش كان حاجه زي كده 2800 2805 موظف في ديوان الوزاره. هذه الوزاره مش محتاجه ال 800. لو قلنا 800 يبقى كويس قوي. طب ال 2000 دول هنعمل فيهم ايه؟ هل نسيبهم كده وقاعدين بنصرف لهم مرتبات وده وما نقدرش برضو
نمشيهم عشان السلم بتاعي، بس ده فعلا عشان السلم بتاعي. لكن في دول وفي تجارب حصلت في بلاد كثيره، في الارجنتين وفي البرازيل وفي الهند وفي ايران وفي المغرب، بدون ما تمس السلم الاجتماعي. مش وقتها ان احنا نخش فيها دلوقتي. لما رحت وزاره التنميه الاداريه قلت بس بقى دي وزاره صغيره وحاليها فيري سليم كده وعامله رجيم عكس انا يعني وتستحق فعلا الواحد. فوجئت لما رحت الوزاره لقيت فيها 600 وشويه بمعهد التدريب بمش عارف ايه. عارف حضرتك بعد 3 شهور رحت للدكتور حازم ببلاوي قلت له عشان اعرف اشتغل في الوزاره دي انا عملت حاجه كده وعايزك توافقني عليها. قال لي ايه؟ قلت له انا عندي 156 موظف هقعدهم في البيت وهصرف لهم مرتباتهم، بس مش عايزهم يجوا، يعني مش عايزهم يعتبوا الوزاره، وهصرف لهم مرتباتهم وهصرف لهم بدلاتهم وهياخدوا. فالدكتور حازم الحقيقه نعم يا فندم كل حاجه بس ما يجيش، مش عايز اشوف وشه يعني معلش. فلما سالته قال لي طب انت لو هتدفع لهم مرتبهم، طب انت عايز تقعدهم في البيت ليه؟ قلت له لا المرتب ده اخر حاجه بفكر فيها، خلي بالك بقى عشان ده اللي هقول لك اللي جايه. اخر حاجه المرتب هو موجود في الموازنه كده وكده وهدفعه كده وكده، بس وجودهم في المكتب معوق. مش بس كده يا فندم، انا لو قعدت 156 انا كنت مأجر عماره في مدينه نصر، طبعا الوزاره مش مستحمله، فالدكتور طارق عارف كنا مأجرين عماره بالكامل في مدينه نصر بندفع لها ايجار قد كده، كانت العماره دي الايجار هيتلغي. الترانسبورتيشن او النقل ما مش هجيب له اتوبيس ينقله بقى، ما هو قاعد في البيت. وفرت التوفير المادي موجود رغم ان هدفع له مرتبه بالكامل وهو قاعد في البيت خلاص. لكن الاهم من التوفير المادي بقى ان انا الناس اللي بتشتغل هعرف اقعدها في مكان ادمي. انا كان عندي ولاد زي الفل وللاسف كلهم تسربوا وراحوا شركات عالميه ما لهمش كرسي ولا مكتب، ما عندهمش كرسي ولا مكتب، لان المدير ورئيس القطاع ورئيس مش عارف ايه قاعد في صحراء. فلما كنت همشي ال 156 دول كنت هقدر الناس دي يبقى لها بيئه عمل سليمه ومحترمه خلاص. فتمشيه ال 156 مش تمشيته، اقعد في البيت مرتبك هيتصرف لك هيروح لك البنك كل شهر، بس لو سمحت يعني خليك قاعد في البيت. لما رحت قلت دكتور حازم الكلام ده طبعا كان 2013 في عز المشاكل، يعني كنا لسه مخلصين فض رابعه والنهضه. فطبعا الدكتور حازم قال لي بص، الدكتور حازم ده كان راجل عظيم الحقيقه، يعني يا ريته كان جه رئيس وزراء من قبلها ب 20 سنه، بس المهم ان هو قال لي انا موافق على كل كلمه بتقولها بس الوقت لا يسمح. وانا خارج هو عارفني ان انا بقى من النوع اللي ممكن اطلع في الاعلام اقول الكلام ده ولا بتاع، فانا خارج راح قال لي يا معالي الوزير عشان خاطري ولا كلمه من دي تطلع بره ما تعمل لناش قلق في البلد، لان بكره الصبح هنلاقي لو انت طلعت قلت كلمه زي كده يبقى كل الحكومه. فدي القرارات اللي احنا مش قادرين ناخدها، لها طرق ان احنا ناخدها وموجوده في بلاد كتير. اخر حاجه ان الحاجه اللي مطمناني جدا تعاملي مع الشباب في الجهاز الاداري الدوله اثبت ان احنا عندنا شباب رائع بس هيبوظ. هذا الشباب فعلا انا اشتغلت طول عمري شركات عالميه واشتغلت 4-5 سنين حكومه. هذا الشباب اللي موجود في الجهاز الاداري الدوله لا يقل في كفاءته عن الشباب اللي موجود في اي شركه. لكن لو سيبناه بالمنظر ده هيحصل حاجه من الاثنين، يا هيمشي ويروح بره الحكومه وتخسره، يا اما هيتلوث من اللي فوقيه. مثال صغير لده، وانا بعمل الانتخابات البرلمانيه، النظام الانتخابي اللي حضراتكم شايفينه ده كان المجلس العسكري يعني حاطين رئيس لجنه اداره الانتخابات عشان نحط هذا النظام. كل الناس اللي كانوا معايا كانوا شباب، وعملنا شغل اللي انتم شايفينه لحد النهارده ده. العالم كله كان بيشيد بالنظام الانتخابات بعد الثوره. التيم اللي كان بيشتغل معايا في هذا الموضوع كله ساب الحكومه، اللي في مايكروسوفت واللي فين واللي فين خلاص. ليه بقى؟ واحد من دلوقتي بيشتغل في مايكروسوفت بره مصر جالي مره المكتب وانا وزير تنميه اداريه، قال لي معالي الوزير انا طالب من سيادتك يعني طلب. قلت له خير. قال لي لما حضرتك تعوزني بلاش حضرتك تطلبني تقول لي تعالى لي المكتب، لان دي بتقعدني 2-3 في عذاب من مديري ومدير مديري. حضرتك كلمني في التليفون قول لي عايز كذا ابعته لك على الايميل، حضرتك لو عايزنا نتقابل بره بس بلاش حكايه يا محمد تعالى لي عايزك. ليه يا ابني؟ قال لي برجع مكتبي
بشوف الويل ازاي ما قلتلناش، كان عايز منك ايه، كان مش عارف ايه، ويبداوا بقى طب ما انت لو هتسيبه كده هيقعد في الجهاز الاداري الدولي ده؟ لا يمكن. خلاص. طيب الحل في ايه؟ احنا عندنا مشكله في الناس القيادات الكبيره اللي للاسف احنا برضو كدوله ولا دربناهم، ولا الدكتور طارق بيتكلم على التدريب. وانا رئيس مجلس اداره البريد ايام الثوره، ودي كانت ايام يعني، فمعايا حوالي 350 شاب من البريد بنعمل اجتماعات عشان المطالب الفئويه والحاجات الحلوه دي. فسالت سؤال واحد بس: اي واحد خد تدريب في خلال الثلاث سنين اللي فاتوا، يرفع ايده؟ ولا واحد. لدرجه ان انا افتكرت انهم مش فاهمين السؤال. يعني يا جماعه لو سمحتوا، اي واحد، والدكتور عبد الناصر يعني عارف الكلام ده، اي واحد خد تدريب ولو انجليزي حتى في اي حاجه في خلال الثلاث سنين اللي فاتوا يرفع ايده. قال لي ما خدناش يا فندم. اروح ابص على البادجت بتاع التدريب تاني يوم، الاقي 11 مليون اتصرف منهم 170,000 والباقي قاعد زي ما الدكتور طارق قال. خلاص. وكنا نص السنه الماليه عدت. فاحنا اهملنا تدريب وتنميه الموارد البشريه اللي في الحكومه. فالطبقه اللي فوق دي، الطبقه اللي فوق اللي هي كبسه على الجهاز، معلش انا بتكلم بمنتهى الصراحه، يعني هذه الطبقه اللي كبسه على الجهاز الاداري وخنقاه لازم تسيب، والا عمرك ما هتلاقي اصلاح. لو هذه الطبقه، مش كلهم طبعا، فيهم اكسبشنز، بس لما تبقى انت النهارده وزير وبعدين بتروح للمدير المالي في مكتبه عشان تطلب منه حاجه او تعمل انا من النوع اللي احب اتحرك في الوزاره وبتاع مش عارف ايه، ويجي لك مدير مكتبك اللي هو من الطبقه اللي احنا بنتكلم عليها دي، ويقول لك يا فندم معلش انا اسف اعتبرني يعني ما ينفعش. هو ايه اللي ما ينفعش يا سياده اللي هو؟ ما ينفعش سيادتك تروح لموظف في مكتبه. قلت له انا عملتها ونفعت، يعني مش فاهم ما ينفعش ليه يا فندم؟ لا سيادتك الوزير. هو ده الفكر، هو ده الفكر. انا الراجل عايز المدير المالي اللي يبعد عني يعني ماشي كده دقيقتين، اقول له هات كل فايلاتك وهات كل حاجتك وتعالى لي المكتب، فبروح له انا واقعد في مكتبه وبتاع. دي كانت بالنسبه للناس دي ده يعني ويقول يا فندم معلش اصل حضرتك جديد في الحكومه، يعني معلش اسمع كلامي يا فندم. حضرتك بالتليفون تقول لنا بس عايز فلان، في ثانيه يكون عندك. تروح له ليه؟ هو ده الفكر اللي موجود. تروح له ليه؟ لما بطلب محمد ويجي لي المهندس محمد ويجي لي المكتب، يرجع مكتبه يتبهدل لمده شهر. الوزير بيطلبك، هو في ايه بينك وبين الوزير؟ خد بال حضرتك، هو ده. فاحنا عشان اقفل، عشان ادي فرصه للدكتور صفوت يضيف. لا انا في مواعيدي مظبوط جدا، عشان برضو الدكتور صفوت يضيف لنا من خبرته الطويله. مش هنقدر نصلح الجهاز الاداري للدوله وهو فيه هذه الطبقه اللي ضغط على هذا الجهاز وهتضيعه. ولازم يبقى في حلول ممكن تبقى مكلفه شويه، بس تكلفه استمرار الوضع على ما هو عليه كارثيه، ولن ينصلح حال هذا. وانا ممكن كده اقول يعني من هنا لبكره. اخر حاجه بكلمه، يعني موقف حصل، مواقف لطيفه، عشان انا شايف ان انا كدت عليكم شويه. وانا رئيس هيئه البريد ظهرت المطالب الفئويه والكلام اللي بتاع ده، فجاه كده بفتح الشباك لقيت 2000 واحد حوالين المكتب في العتبه. فجبت مدير الامن فيه ايه؟ قال لي عاملين اضراب وقافلين المكاتب ولهم مطالب فئويه ومش عارف ايه. فقلت له طب انا هنزل لهم. لا يا فندم اوعى تنزل، ده مش عارف ايه، لا احنا عملنا نقلنا عربيه سيادتك وديناها في الباب الخلفي وحضرتك هتنزل البدروم بعدين تطلع. قلت له ههرب يعني؟ طب بكره هعمل ايه يعني؟ حاجه ازاي يا فندم؟ المهم نزلت، قلت له اديني ميكروفون. انا كنت لسه جديد بقى، ما كانوش يعرفوني حتى شكلا معظمهم يعني. فخدت الميكروفون، هم بقى عمالين يهزوا الباب وتفات مش عارف ايه. فرحت واخد الميكروفون وقال لهم يا جماعه انا فلان، انا المهندس هاني محمود وزير رئيس الهيئه الجديد، والطريقه دي مش حتى يعني اختاروا 20 واحد يتفضلوا يقعدوا معايا فوق في المكتب يقولوا لي ايه طلباتكم وندرسها ونرد، لكن اللي انتوا عاملينه ده ملوش اي فايده يعني. جاهزين يا فندم مش عارف ايه بتاع. قلت لهم خليهم يقربوا ناحيه الباب. قاموا جم الشباب اللي هم هيخشوا يتكلموا باسمهم. فطبعا بقى الباب مقفول بجنزير بتاع الباب الحديد بتاع البريد ده. فقلت لمدير الامن افتح الباب دخلهم. لا يا فندم احنا عندنا متحف البريد لا يقدر بمال، هيخشوا يكسروا ده. قلت له بقول لك افتح الباب. ما اقدرش يا فندم.
قلت له انا رئيس الهيئه وبقول لك على مسؤوليتي قدام الناس دي كلها، افتح الباب. راح موطي عليا قال لي يا فندم ده الجنزير بتاعهم ده هم اللي حابسيننا. هو مكسوف يقول لي ان احنا اللي محبوسين، افتح الباب ايه؟ واخد بال حضرتك؟ فمش عايز يقول لي مش عايز يقول لي كده، فعمال يقول لا يا فندم هيكسروا بتاع. لما لقاني ضغطت بقى قال لي يا فندم ده هم اللي حابسيننا، ده الجنزير بتاعهم. قلت لهم يا شباب نبي حد يفتح الجنزير ده، دخلوا اصحابكم زمايلكم، فتحوا ودخلناهم. فهو ده الجهاز الاداري الدوله، واسف على الاطاله. لا الحقيقه انا بس عندي تعليق سريع هاني بيه. يعني اعتقد ان هو الامن القومي والسلم الاجتماعي في الكثير من الاجراءات اللي تمت في السنتين ثلاثه اللي فاتت اللي هزت هذا المفهوم بشكل لم نتوقعه. يعني ناهيك عن موضوع الاصلاحات التشريعيه اللي تمت، منظومه الدعم على كافه المجالات. فاعتقد يعني الفورمولا دي قوه الحجيه دي هي ما بقتش بنفس القوه كما كانت عليه. لا انا فانا النهارده الحقيقه بتكلم النهارده ففي اوبورتيونيتي. دي اول حاجه. تاني حاجه النهارده، يعني انا بعد هدي حضرتك الميكروفون ثانيه واحده، ان يعني في النهارده عمليه البتر او الجيلوتين للتشريعات وقرارات الوزاريه. يعني فكره اراده دي كانت اصلا معموله على هذا الاساس، يعني دي النهارده لازم تفعل. وهذا التضارب من وعلى فكره في اتعمل فيها مجهود جيد. الاراده دي يا فندم اللي اكتشفنا فيها قانون منع تصدير المشي. ما هي لا وموجوده يعني الحقيقه، وهي يمكن الميزه الوحيده ان هي هتترفع دلوقتي لمجلس الوزراء، هتبقى وده كان مطلب الحقيقه من اتحاد الصناعات من اساسا يعني. ففي اليات. فاعتقد ان هذا توصيف الوضع، يعني احنا في غنى عن توصيف الوضع وفي غنى عن عايشين كلنا الهم ده اهو. انا الاوان دلوقتي ان احنا نحط حلول فعليه على الطريق. ما هو توصف. يعني انا عايز اقول ايه يا دكتور عبله، التوصيف هام، ولكن النهارده فيما بعد ما نقدرش نقعد نندب حظنا على اللي احنا فيه. اعتقد النهارده لازم ان نخطو خطوات ايجابيه، وفي حلول كتيره جدا ولا يوجد المستحيل يعني.